جميع الشركات العالمية هذه الأيام من كتبغي تدخل إفريقيا كتفكر في المغرب باب إفريقيا باب إفريقيا هذا من جهة من جهة ثانية الشعب المغربي هو شعب اللي معروف بالحب ديالو للتكنولوجيا كل مارك عندها الاستراتيجية ديالها في المارش مثلا كاين ماركات اللي كتعطيك واحد البرودوي بواحد الثمن في وسط الثمن ديالها كدير واحد النسبة كبيرة للكوميونيكاسيون والماركتينغ في الخلاف ديال شاومي هي كتعطيك البرودوي بنسبة الربح قليلة جدا يعني تراوح مثلا 1% وكتعول على الناس المستعملين ديال الهواتف ديالها باش يجيبوا لها كاليتي بخي يعني الى لاحظتوا اليوم هذا الهاتف اللي عملنا ليه بريزونطاسيون اللي هو ريدمي نوت 7 فيه مواصفات اللي مستحيل توجدوها في هذا السيغمون دو بخي عند لا كونكورونس مثلا فيه 48 ميجا بيكسل في الكاميرا فيه ان بروسيسور سناب دراغون 660 وفيه شاشه لا تتكسر زائد انه القابليه ديال انه تخشيه في الماء وما يخسر ليه حتى شي حاجه هذه كلها مواصفات كنا كنوجدوها في هواتف اللي الثمن ديالها اكزاكتومون هذا النوت 7 هو هاتف اللي في هذه المواصفات كامله والثمن ديالو كيبدا من 2190 درهم يعني كليون فينال J'ai vu qu'il y a déjà beaucoup de MIFANS, même si on n'était pas là. La présence des MIFANS nous encourage de ramener notre produit ici au Maroc. Ça, c'est mon premier point de vue. Deuxième point de vue, c'est que les Marocains sont toujours surpris par un produit qui est de haute gamme et avec un prix abordable. Ça peut toucher tout le monde ici. À chaque fois que j'explique mon produit, ils sont étonnés. Leur feedback et leur réaction m'a touché. À travers le produit Redmi Note 7, on veut déclarer à tout le marché que Xiaomi n'est pas là pour concurrencer les autres à travers son prix. C'est pour faire la haute technologie abordable à tous les Marocains ici.